السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو بارتي نيميرو 13 في لا كونطابيليتي دي سوسيتي. من بعد ما شفنا واحد الانتروداكسيون تعرفنا كيفاش نحسبوا لي فري دو كونستيتيسيون، شفنا كيفاش نديرو لا سوسكريبسيون دو كابيتال دو ليبراسيون دو كابيتال سوا بارسيال ولا ليبراسيون توتال. شفنا لي كا بارتيكولير، شفناهم ثلاثة: لا ليبراسيون افيك روتات، شفنا لو فيرسمون انتيسيبي، شفنا اكسيونير ديفايون. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لافيكتاسيون دو ريزولتا. بالنسبه لافيكتاسيون دو ريزولتا ولا كتسمى كذلك لا ريبارتيسيون دو ريزولتا ولا توزيع الارباح. بالنسبه لهاد لافيكتاسيون دو ريزولتا اللي غنشوفوها غنشوفوا ان شاء الله كيفاش كيتم توزيع ديال الارباح ديال لانتربريز في الاخر. ملي كان لانتربريز كتدخل واحد الربح كيفاش كدير لا ريبارتيسيون ديال هاد لو بينيفيس. شكون اللي كيقرر لا ريبارتيسيون دي بينيفيس؟ La répartition des bénéfices est décidée par l'Assemblée générale ordinaire. كما تقراوها ان شاء الله في لو droit commercial. l'Assemblée générale ordinaire اللي هو الجمع العام العادي، كان اكسترا اوردينير، ولكن امتى شكون اللي كيقرر تكون لا répartition du bénéfice؟ هو l'Assemblée générale ordinaire. Les actionnaires elle doit être conformée à la loi et au statut. يعني هاد لا ريبارتيسيون ولا هاد التوزيع اللي غنديروا لهاد الارباح خاصهم يكونوا متلائمين مع لا لوا، يعني داكشي اللي كيقول القانون، ومتلائمين مع داكشي اللي كاين في لي ستاتيو. يعني كما قلنا في الاول لي زاسوسي ولا لي زاكسيونير على حسب لو تيب ديال لا سوسيتي كيجمعوا في الاول كيجيبوا لي زابور. يعني الهدف من انهم كيجيبوا دي زابور هما انهم خاصهم في الاخر يحققوا واحد الربح، واحد لو ريزولطا بينيفيسيير، باش يقدروا يقسموها ويشدوا هذاك الربح. يعني داكشي علاش السبب الرئيسي لازاكسيون اللي كيجعلهم انهم يجيبوا لي زابور ديالهم. يعني في الاول غادي نشوفوا واحد الشيما اللي غتلخص لينا هاد لا ريبارتيسيون دو بينيفيس، ابخي نشوفوا كلشي بالديتاي. دابا نشوفوا واحد الشيما باش نعطيكم واحد ليدي جلوبال على لافيكتاسيون دو ريزولطا. في الاول كتكون عندي واحد لي بينيفيس افون امبو كما شفتوا في السي بي سي. لي بينيفيس افون امبو هو لا سوم ديال لي شارج ديال لي برودوي اكسبلوطاسيون فينانسيير نون كورونت، مجموعه ديال لي برودوي ناقص توتال ديال لي شارج اكسبلوطاسيون فينانسيير نون كورونت. يعني مجموعه ديال لي برودوي ناقص مجموعه ديال لي شارج كتعطيني الربح ديال لانتربريز. يعني داكشي اللي دخلت لانتربريز ناقص داكشي اللي خرجات كتعطيها لا ريزولطا اللي غادي تكون بيرت ولا بينيفيس. يعني ملي كنقول ريزولطا يمكن تكون بيرت يمكن تكون بينيفيس. يعني ملي كيكون عندها واحد لو ريزولطا افون امبو كتخلص لامبو سو هاد لو ريزولطا وكيخرج لنا دو بارتي. كيكون عندي لي بينيفيس ابري لامبو، كيكون عندي لامبو سور لي ريزولطا. بالنسبه لامبو سور لو ريزولطا هو ليس لامبو دي سوسيتي. يعني كيفاش كنحسبوا ليس؟ كتكون عندي لو ريزولطا، بالنسبه لو ريزولطا كونطابل ماشي هي اللي كنحسب عليها ليس، انما كتكون عندي لو ريزولطا كونطابل اللي خاصني نحولها لو ريزولطا فيسكال. هاد التريتمون هو التريتمون اللي تشوفوه ان شاء الله في الكور ديال لي فيسكاليتي. يعني كتكون عندي واحد لو ريزولطا كونطابل كنزيد لا ريانتيغراسيون، كنحيد لي ديدكسيون على حسب لا لوا فيسكال، كنخرج لو ريزولطا فيسكال. ملي كنخرج لو ريزولطا فيسكال كنضربها في لوطو على حسب هذاك لو ريزولطا اللي عندي، وكيكون عندي لو ريزولطا سور ولا لامبو سور لو ريزولطا. واحد السؤال، مثلا عندنا واحد لانتربريز دارت واحد لو بيرت، يعني ما ربحات والو، واش غادي تخلص لامبو ولا ما تخلصو؟ غتخلص لامبو. كاينه واحد الحاجه اللي كتسمى لا كوتيزاسيون مينيمال، يعني المينيموم ديال لامبو اللي غتخلصو لانتربريز في العام. وكاين طريقه باش كتحسب لا كوتيزاسيون مينيمال، غنشوف هاد ان شاء الله في الكور ديال الفيسكاليتي. المهم دابا كاينه واحد لو ريزولطا افون امبو اللي كنحسبوا عليها لامبو، وكتقسم لنا دو بارتي: لي بينيفيس اللي كيبقى لانتربريز ولامبو سور لو ريزولطا اللي كيتسمى ليس اللي كيمشي عند ليطا اللي هو امبو دو ا ليطا. وكتبقى دابا عندنا لو بينيفيس ابري لامبو. هاد لو بينيفيس ابري لامبو هو اللي خاص اللي كدار ليه لا ريبارتيسيون ولا لا ديستريبيسيون ديال هاد لو ريزولطا. كيفاش كدار حتى هو دابا هاد اللي كنقسم على جوج هو لي بينيفيس ابري لامبو. هاد لو بينيفيس ابري امبو كيكون فيه بينيفيس نون ديستريبيي وكيكون عندي بينيفيس ديستريبيي. بالنسبه للبينيفيس نون ديستريبيي هو داك البينيفيس اللي بحال في لانتربريز ولكن ما كتوزعوش، كيبقى لداخل ديال لانتربريز، كتحطوا لانتربريز لداخل ديالها، يعني كيبقى في لا سوسيتي على شكل ديال لي ريزيرف.
وهاد لي ريزيرف ولا لا رابور ا نيفو، يعني كنخليوه في الكونت ديال رابور ا نيفو سولد كريديتور. و البينيفيس اللي كندير ليه لا ديستريبيسيون كيتقسم جوج ديال الحوايج حتى هو، كيكون فيه لامبو سور لي ديفيدوند اللي كيتسمى لا روتينو على سورس اللي المونطو ديالو هو 15%. كان في الاول 10%، دابا ولا في واقيلا في 2016 ولا 2015 ولا لوطو ديالو هو 15%. لا روتينو على سورس اللي هو واحد لامبو سور لي ديفيدوند، يعني كنحسبوا لي ديفيدوند هو داك الصول اللي كنعطيه لي زاكسيونير كما شفتوا في الكور ديال الماناجمنت ديال اس 2. عندنا انا لو ديفيدوند هو هذاك لو بينيفيس اللي كنعطيوه لي زاكسيونير كيتسمى ديفيدوند. ولو بارتي اخرى هي اللي كتعطى لي زاكسيونير اللي هي لي ديفيدوند نيت، يعني هذا هو الشكل ديال ولا الشيما ديال لافيكتاسيون دو ريزولتا ولا دو بينيفيس. بالنسبه للبينيفيس نيت ا ريبارتير هو لو بينيفيس نيت دو ليكزيرسيس ناقص لا رابور ا نيفو سولد كريديتور ديبيتور. دابا الحاجه اللي ما تنساهاش هنا ملي كيخرج عندك البينيفيس ابري لامبو، البينيفيس ابري لامبو بعض المرات كيكون عندك لو رابور ا نيفو، وهاد لا رابور ا نيفو فيه جوج، كاين لو رابور ا نيفو سولد كريديتور وكاين عندي لو رابور ا نيفو سولد ديبيتور. ملي كيكون عندي واحد لو رابور ا نيفو كريديتور، يعني ملي كتخرج لي هاد لو ريزولطا ابري لامبو كنزيد ليها هذاك المونطو ديال لو رابور ا نيفو سولد كريديتور. يعني شنو هو لو رابور ا نيفو سولد كريديتور؟ وهو واحد الربح مثلا في 2017 لانتربريز ربحات واحد القيمه ديال الربح خلاتها في لو رابور ا نيفو سولد كريديتور، يعني في العام ديال 2018 كتزيد كتدخلها بحال بينيفيس. وبالنسبه لو رابور ا نيفو سولد ديبيتور هو العكس، هو واحد لو بيرت، هي واحد لو بيرت اللي كانت مثلا في 2017 عندك واحد لو بيرت، يعني دخلتي هذاك لو بيرت في لو رابور ا نيفو سولد ديبيتور في 2018 كتنقصها من لو ريزولطا، كتكون عندك لو ريزولطا لي بينيفيس ابري لامبو وكدير ليه ناقص لو رابور ا نيفو سولد ديبيتور. نعاود لكم، كتكون عندك لي بينيفيس ابري لامبو، يا اما كتزيد ليه رابور ا نيفو سولد كريديتور، يا اما الا كانت عندك بيرت كدير لي بينيفيس ابري لامبو ناقص لو رابور ا نيفو سولد ديبيتور. ابخي نشوفوا لي زيكزامبل باش تفهموا اكثر. نتعرفوا دابا على لي ريزيرف. عندنا لي بينيفيس نون ديستريبيي اللي كيكون على شكل دي ريزيرف. دي ريزيرف les réserves sont en principe des bénéfices effectués durablement à l'entreprise jusqu'à la décision contraire d'organes compétents. يعني واحد المونطو ديال البينيفيس كنخليه داخل ديال الانتربريز كيبقى في دي ريزيرف، يعني مثلا بحال قلتي واحد الذخيره كيبقى حتى كيكون عنده واحد ديسيزيون كونتري، يعني شي لاسومبلي جينيرال كتقول لك ان هذيك لي ريزيرف غنستعملوها مثلا في الانفستيسمون ولا شي حاجه. يعني غنشوف الانواع ديال لي ريزيرف اللي كاينه. كاينه لا ريزيرف ليغال. لا ريزيرف ليغال باينه ليغال يعني شكون اللي كيفرضها؟ القانون. اي حاجه ليغال يعني جات من القانون. هاد لا ريزيرف ليغال الى فراكسيون دو بينيفيس، هي فراكسيون زعما واحد الجزء دو بينيفيس نيت كي دوا اتر اون فيرتو دو لا لوا، يعني شكون اللي يقول هاد الهضره؟ لا لوا. être effectué en fonds de réserve. Il est constitué par une dotation annuelle de 5% prélevée sur le bénéfice net à répartir. يعني كناخذ هذاك البينيفيس نيت ا ريبارتير، البينيفيس ابري لامبو كنحسب منه 5%. هاد 5% غنحطها في لو ريزيرف ليغال، والقانون اللي كيفرض عليك انك تحط 5% من البينيفيس ديالك في هاد لا ريزيرف ليغال. ولكن كاين واحد الشرط obligatoire jusqu'à le montant devient égal à 10% de capital social. يعني خاصك تحيد كل عام 5% من البينيفيس ديالك وتحطها في لا ريزيرف ليغال حتى كتوصل 10% ديال الكابيتال. يعني هذاك لا ريزيرف ليغال بحال اللي قلتي كتعمر حتى كتوصل 10% ديال الكابيتال، يعني القيمه ديالها كتساوي 10% ديال الكابيتال. في هذيك الحاله ما كيبقاش عندك اوبليغاتوار، ما كديرهاش. مثلا اللي عندك البلافو 10% ديال الكابيتال ديالك هي 4000 درهم، كتبقى كتحيد 5% حتى كتوصل 4000 درهم وكتوقف. في ديك الحاله ما كتبقاش اوبليغاتوار، عندك هاد لا ريزيرف ليغال. هذه كتسمى دي ريزيرف ليغال. وهذاك 10% دو كابيتال بحال قلتي واحد البلافون، خاصك تبقى تحيدها حتى كتوصل البلافون وكتحبس. توصل البلافون وكتحبس. ملي غنشوفوا ان شاء الله دي زيكزيرسيس غيبان لكم اكثر باش نفهموا اكثر، نشوفوا بزاف ديال الحالات باش
نفهموا ان شاء الله كيفاش كنديروا هاد لا ريزيرف ليغال و لافيكتاسيون دو ريزولتا بشكل جلوبال. نشوفوا عاوتاني لي ريزيرف اللي كاين زوج ريزيرف. كاين لا ريزيرف ستاتوتير او كونتراكتويل، يعني هي لا ريزيرف كتكون في لي ستاتيو. مثلا لي زاكسيونير نهار كيديروا لا كرياسيون ديال لونتربريز كيديروا واحد الشرط انهم كل عام غادي يحيدوا مثلا 7% من البينيفيس ديالهم على شكل دي ريزيرف ستاتوتير، يعني كاينه في لي ستاتيو، ولا 7% 5% ولا ممكن ما تكونش، هي كتعطوا في التمرين. لكن هاد لا ريزيرف كيقول لك لي زاكسيونير اتفقوا في الاول انهم يحطوا كل عام مثلا 4% سو فورم دو ريزيرف ستاتوتير. وكاين عندنا كذلك دي ريزيرف اخرين بحال لا ريزيرف فاكولتاتيف، اللي هي مثلا فاكولتاتيف هي العكس ديال اوبليغاتوار، اختياريه. Ce sont des réserves de la Constitution et utilisées pouvant être libérées décidées par l'Assemblée générale ordinaire. مثلا حتى نهار كنشوفوا لو ريزولطا ديالنا لاسومبلي كتشوف كاين عندك مثلا واحد البينيفيس اللي هو كبير، وكتقول غنزيدوا نحيدوا لا ريزيرف ليغال، نحيدوا لا ريزيرف ستاتوتير، وغنزيدوا واحد لا ريزيرف فاكولتاتيف. هما اللي قرروها، ومتى كتقرر نهار كتكون لا ريبارتيسيون دو بينيفيس ولا لافيكتاسيون دو بينيفيس. بالنسبه كما قلنا لا ريزيرف ليغال هي مفروضه من طرف القانون وهي اوبليغاتوار، تبقى تحيد 5% حتى كتوصل للبلافون اللي هو 10% دو كابيتال. كاين لا ريزيرف ستاتوتير اللي امتى كدار نهار الاول ديال لا كرياسيون كيتفقوا عليها لي زاكسيونير. وكاين لا ريزيرف فاكولتاتيف انت كتقرر حتى نهار كيكون لافيكتاسيون دو ريزولتا. هادشي بالنسبه لي ريزيرف. وكاين لي ريزيرف ريغلامونتي، هادشي كلشي داخل في البينيفيس نون ديستريبيي. Ce sont des réserves autres que des réserves légales، يعني ريغلامونتير هي قانونيه ولكن هي اكسبسيونيل، مثلا بحال واحد الدومين كاينه فيه هاد لا ريزيرف واحد الدومين ما كايناش. لا رابور ا نيفو كما قلت لكم لكم لا رابور ا نيفو كاين فيه جوج ديال لي رابور. كاين لا رابور ا نيفو سولد ديبيتور و سولد كريديتور. لو رابور ا نيفو بينيفيسيير، يعني ملي كنقول بينيفيسيير يعني هو لو رابور ا نيفو سولد كريديتور il a bénéfice net ou la partie du bénéfice net de l'affectation était reportée par l'organe compétent. يعني هو واحد البينيفيس مثلا في 2017 عندك واحد البينيفيس، هذاك البينيفيس ما درناش للتوزيع ودخلناه في لو رابور ا نيفو سولد كريديتور. بحال قلتي خبيناه مثلا حتى العام الجاي نشوفوا على حسب لو ريزولطا، يمكن ندخلوه في لو ريزولطا عاوتاني ندير ليه وندير ليه التوزيع، ولا نخليه ديما في لو رابور ا نيفو. يعني كندخلوا هو واحد البينيفيس ديال العام الفايت، يا اما البينيفيس كله يا اما واحد الجزء من البينيفيس كنحطو في لا رابور ا نيفو. وشكون اللي كيقرر هادشي؟ كيقرروا لورغان كومبيتونس، يعني دوك اللي كيسيروا لونتربريز كي اون ستاتوتي سور لي كونت دو ليكزارسيس او دو ليكزارسيس بريسيدون. يعني ليكزارسيس بريسيدون مثلا العام الجاي هذاك لا رابور ا نيفو كندير ليه زائد كنزيدو في لا ريزولطا. كما قلت لكم ملي كنجي لا ريزولطا كتكون عندي لا ريزولطا ابري لامبو كنزيد لها لا رابور ا نيفو سولد كريديتور. هادشي اللي كاين. وكاين عاوتاني لا رابور ا نيفو سولد ديبيتور، هو واحد البيرت ولا واحد الجزء ديال لو بيرت ديال لاني ديغنيير اللي كنحطوها في لا رابور ا نيفو سولد ديبيتور، وفي العام اللي كيجي من بعد كنقصوها من لو ريزولطا. دابا نشوفوا لو بينيفيس ديستريبيي. هادشي هاد لي ريزيرف ولا رابور ا نيفو هو كيتسمى واحد البينيفيس نون ديستريبيي، يعني كيتبقى لداخل ديال لونتربريز. دابا غادي نشوفوا لو بينيفيس ديستريبيي، يعني هذاك البينيفيس اللي درنا ليه التوزيع. هاد اللي كنديروا ليه التوزيع كيتسمى دي ديفيدوند، يعني داخل فيه ديفيدوند. كاين عندنا لا ديفيدوند بروت ولا كتسمى كذلك لا ديفيدوند جلوبال. لي ديفيدوند الى بار دو بينيفيس هي واحد الجزء من البينيفيس من بعد ما كنحيدوا لي ريزيرف و لي رابور distribué à chaque action les statuts de la société peuvent prévoir. يعني كاين عندنا جوج الانواع ديال لي ديفيدوند. كاين عندنا اون بروميير ديفيدوند وكاين عندي لا سوبر ديفيدوند. يعني البروميير ديفيدوند هي اللي كتكون في لي ستاتو نهار كيكون لي ستاتو كيتفقوا عليها لي زاكسيونير، كيقولوا مثلا في الاخر ديال العام غنبقاو نعطيو واحد لو مونطو كيكون في لي ستاتو ولا واحد البورسونتاج ديال البينيفيس كتسمى اون بروميير ديفيدوند اللي هي لا ريمونيراسيون ديال الكابيتال ديالهم. وكتكون عندي من بعد واحد اون سوبر ديفيدوند اللي كتقرر بالاسامبلي جينيرال. يعني هادي حتى كيكون عندنا لي بينيفيس ملي كنديروا ليه التوزيع كنقرروا اننا نحطوا واحد لي ريزيرف.
كنحطوا مثلا لي زاكسيون نزيدهم واحد لي ريزيرف. مثلا عندنا واحد البينيفيس اللي هو مهم هذا العام، كنقولوا غنعطيوهم هذاك ديفيدونس بريمير ديالهم ونزيدوهم واحد لي ديفيدونس اخرى كتسمى لو سوبر ديفيدونس. وشكون اللي كيقرر هادشي هو لاسومبلي جينيرال اوردينيير. يعني ملي كنجمعهم بجوج كتعطيني ديفيدونس جلوبال كتسمى ديفيدونس جلوبال ولا ديفيدونس بروت، اللي هي لو بروميير ديفيدونس زائد لو سوبر ديفيدونس كنجمعهم بجوج، وكيكون عندي لا ديفيدونت نيت. اشنا هي ديفيدونت نيت؟ هي لا ديفيدونس بروت ولا كاين اللي كيقول لها ديفيدونس جلوبال سون باسيبل على روتوني على سورس ديال لوطو ديالو اللي هو 15%، يعني ماشي 10%، لوطو هو 15%. يعني كنجمعوا لو ديفيدونس جلوبال كنضربوها فوا 15% كتعطيني لا روتوني على سورس ولا كتسمى كذلك تي بي ا. يعني كناخذوا هذاك لو ديفيدون ديالنا لا ديفيدونس جلوبال كنقسموا على تي بي ا ولا لا روتوني على سورس كتعطينا لا ديفيدون نيت، كتعطينا لا ديفيدونت نيت. بالنسبه نشوفوا كيفاش نديروا لافيكتاسيون دي ريزولطا. نشوفوا دابا في لي زيتاب كيكون عندنا لو بينيفيس. ليطاب الاولى هي شنو كندير في ليطاب الاولى؟ اول حاجه هو الكالكول ديال لا ريزيرف ليغال، يعني كنمشي كنحسب لا ريزيرف ليغال اللي هي القيمه ديالها 5% دو بينيفيس، القيمه ديالها 5% دو بينيفيس، وخاصنا نحسب واحد البلافون ديال 10% دو كابيتال. يعني كنمشي كنحسب 10% ديال الكابيتال، راني حسبت البلافون، كنقارن لا ريزيرف ليغال اللي كانت عندي العام الفايت عند داكشي اللي جمعت في لا ريزيرف ليغال كله. الا باقي ما وصلتش للبلافون كنحسب عاوتاني لا ريزيرف ليغال وكنزيدها. ملي كنلقى راسي راني وصلت للبلافون، يعني وصلت 10% ديال لو كابيتال في لا ريزيرف ليغال، ما كتبقاش اوبليغاتوار، يعني ما كتكونش. غنشوفوا ان شاء الله في لي زيكزيرسيس كيفاش كنحسبوا هادشي. الحاجه الثانيه كنحسبوا لانتيغي ستاتوتير ولا البروميير ديفيدونت اللي هو لو تو مينيموم 5% دو كابيتال ليبيري. يعني الكابيتال ليبيري كنحسبها انا على لو كابيتال ليبيري. بالنسبه لهذا لو بروميير ديفيدونس، مثلا عندك واحد لو كابيتال فيه مثلا الربع ما دارش لا ليبيراسيون، مثلا كنعتبروا نهار لافيكتاسيون دو ريزولطا هو 31/12 ديال لاني. الا درت مثلا في شهر 6 يلاه دوزت واحد 7 شهور كتحسبها على 7 شهور، كتحسب بالبروراتا كنديروا 6% فوا لو كابيتال ديالك فوا البروراتا ديال هذاك المده اللي كنا هذاك الكابيتال في الانتربريز. انا التمرين غيبان لكم هادشي مزيان. يعني كنحسبوا لو بروميير ديفيدونس، ابري كنحسبوا سميتو فاكولتاتيف لا ريزيرف فاكولتاتيف ديسيدي بار لاسومبلي جينيرال. ابري كنحسبوا لا روتوني على سورس نون ديستريبيي. انا ماشي لا روتوني على السورس، بغيت نقول لكم لا ريزيرف لا رابور ا نيفو، عفوا لا رابور ا نيفو الاخرى. ليطاب الثانيه هي اني كنحسب لو ديفيدونس جلوبال، يعني لانتيغي ستاتوتير زائد كتسمى لانتيغي ستاتوتير ولا كتسمى لو بروميير ديفيدونس زائد لو سوبر ديفيدونس. ملي كنحسبوهم كنضربهم في واحد الطو ديال 15% اللي كتعطينا التي بي ا ولا لا روتوني على سورس. من بعد كنحسب لا ديفيدونت نيت، ولا ديفيدونت نيت هي كتساوي لا ديفيدونس جلوبال ناقص لا تي بي ا. ابري ان شاء الله في الفيديو الجاي غنديروا دي زيكزيرسيس، غنديروا شي 3 ديال لي زيكزيرسيس ونشوفوا بزاف ديال الحالات باش نقدروا نفهموا هاد لافيكتاسيون دي ريزولطا. بون كوراج، الله يعاونكم، كنتمنى انكم استفدتوا معنا والله يعاون.